السلام عليكم، كيف دايرين؟ هنايا انا كنت كنرسم هذا الموديل هذا وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم فيديو، واخا اني يعني الجزء العلوي كنت تقريبا رسمته كامل، كنت قربت نساليه، قلت ما فيها باس اني نبارطاجي معكم بقية الاجزاء من هذا الرسمة هذه. كيف ما كتلاحظوا الرسمة راها كبيرة، هنا انا كنرسم على دفتر grand format، وهذا الرسمة تقريبا شدت لي الدفتر كله. بديت نرسم موديلات اللي غادي نخدم في اللبات ديال البنات لرمضان ان شاء الله. وهذا الموديل هذا راه كبير، يعني من 9 سنين الفوق، وكيجي في الوسط جلابه اولا ديريه في الظهر، كيجي رائع ما فيش تفاصيل كثيرة. غادي نطرز غير الملامح ديال الوجه والشعر والقميص اللي كتكون لابساه، وكيجي حلو. وتقدري يعني يديروا حتى بنيتات كبار، يعني حتى البنات اللي كبار يقدروا يديروه في جلالب ديالهم اللي عزيز عليهم الطرز. وراه déjà رسمه موديلات اخرين ديال بنيتات صغار وحتى البنيتات الكبار، كلشي غادي نبارطاجيه معكم ان شاء الله. هذا الموديل والموديلات الاخرين منين غادي نخدمهم ان شاء الله. هنا كيف ما كتلاحظوا انا كنرسم في الاول بشكل خفيف باش حتى الا كان شي خطا نقدر نمسح بلا ما يبقى لي داك القلم باين، ومن بعد كنطراسي بشكل جيد باش تجي واضحة الرسمة. نتمنى هذا الموديل ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نبارطاجي معكم بقية الموديلات والتطبيقات ديالهم ان شاء الله.